السلام عليكم عائلة فوبيا كاملين، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية. الا كنتو كتشوفوا هذا المقطع فالخبر صحيح، القناة ان شاء الله قررت باني نوقفها للاسف وانا مضطر لذلك. هادشي عنده عدة اسباب، ولكن كنظن بانه الاسباب ما بقاتش كتهم في هاد اللحظة. اول حاجة غادي نبدا بها هي انني خصني نشكركم بزاف. بغيت نشكر كاع الناس اللي دعموا هاد القناة، كاع الناس اللي دعموني انا شخصيا واخا ما عمرهم ما شافوني، يعني كيعرفوا غير الصوت ديالي، ومع ذلك تلقيت منكم كاع هاد الحب وهاد الدعم. عارفكم بانكم قلال، ولكن بالنسبة ليا اش غنقول لكم، داكشي شي حاجة اللي كبيرة بالنسبة ليا انا. ما بغيتش نطول عليكم بزاف صراحة في هاد الفيديو، لكن مع ذلك خصني نشرح لكم quelques points. عارف بانه هاد الفيديو هذا ماشي ديال الناس كاملين، يعني غير بعض الناس اللي عندي في القناة. نقدر نقول لكم ممكن ندوي دابا على اليوتيوب، يلاه واحد 200 تقريبا من هذوك 400 من هذوك les 4000 كاملين اللي كاينين. فاللي وقع هو انني انا في دابا عرفتوا بانني تقريبا عامين وثلاث شهور دابا باش بديت القناة. العام اللي فات تقريبا ما بين سبتمبر واكتوبر كنت رديت البال بانه القناة ما غتمشي فين، ولكن مع ذلك رجعت وكملت فيها. علاش؟ لانه هذه اول قناة غادي نديرها باللغة ديالي، يعني باللهجة المغربية. انا كيف ما قلت لكم شحال هادي راني صانع محتوى، وفايت انا خدام déjà في اليوتيوب وفي كاع في les réseaux sociaux et tout ça، c'est une spécialité ديالي. ce qui fait بحال قلتي عارف الخبايا ديال ال domaine كاملة، donc كنعرف الحاجة مثلا le business امتى تكون فيها الخدمة مزيان، امتى ما غتكونش فيه، الحاجة اللي غتعطي، الحاجة اللي ما غتعطيش. يعني انا ماشي شي واحد اللي جاهل بال domaine، يعني يلاه غادي يبدا وغادي يجي غادي يقول لك لا انا غنسد هاد القناة غير حيت ما جابتش ليا ولا كذا. لا، الامر ماشي هكا. كيف ما قلت لكم العام اللي فات رديت البال وما بغيتش نزرب، لانه اول قناة اصلا اول مرة غادي نفتح على المحتوى المغربي. ما نكذبش عليكم، المحتوى المغربي ما كان عندي به حتى شي علاقة، حتى شي صله. خدمت في المحتوى العربي، خدمت في المحتوى الفرنسي، خدمت في المحتوى الاسباني، وخدمت في المحتوى الانجليزي بشكل كبير. يعني كندير كما قلت لكم، كندير كاع هادشي ديال les réseaux sociaux، في هادشي ديال اليوتيوب، et aussi la création de sites web. يعني مش غنقول لكم انا ولد ال domaine من الاخير. العام اللي فات كيف ما قلت لكم رديت البال بانه غالبا القناة ما غتمشي فين الا بقات فحال هكا، ولكن مع ذلك قلت نعاود نرجع هذا العام هذا ونحاول نبزز على راسي، لانه بحال قلتو هذا le projet كان عزيز على قلبي. يعني حيت القناة اصلا ملي صاوبتها المرة الاولى ما كنتش مصاوبها صراحة على قبل les vues tout ça، كنت مصاوبها على قبل انه ندخل هذا le marché ديال المحتوى المغربي، نشوفو كي داير وندرسو، وفي نفس الوقت بغيت نتعلم نصاوب le contenu انا راسي، يعني نصاوبو من A حتى Z، يعني من l'approvisionnement حتى la distribution، حتى كتوصل عندكم نتوما في الشاشات ديالكم. هادي ما كنتش كنديرها شحال هادي، لانني انا كنت بحال قلتي كنخدم الخدمة stratégique et aussi en quelque partie في ال editing. يعني كان كيكون هناك كاتب، المهم كاتب كنقول لك زعما شي واحد اللي كيصاوب سكريبت، والناس اللي كدير بحث على المواضيع tout ça. انا كنت مختص في الشجرة ديال le contenu، انا اللي كنحط la stratégie كاملة وكنقسمها، وعاد كنشوفوا une équipe وكنكون انا طرف منها. Donc هنا في المغرب قلت غادي نصاوب هذا ال concept ديال فوبيا. وباش نقول لكم فوبيا ماشي غير قناة، c'est un projet اللي كبير. يعني كانوا عندي ماشي كانوا عندي، راه باقيين عندي للاسف. هذا le projet هذا ما غيمكنش ليا نديرو في المغرب، يعني ماشي ما يمكنش ليا نديرو في المغرب، ولكن ما غيمكنش يبدا من المغرب. انا كنت بغيتو يبدا من المغرب كيف ما كنت بغيت الرواية ديال الخفاء اللي كنقولها لكم ديما، كنت بغيتها تلونصا من المغرب. ولكن للاسف حتى هادشي هذا ما غاديش يطرا للاسف. ولكن معليش، الخير فيما اختاره الله. كما قلت لكم في الاول كانوا عندي شكوك بانه peut-être l'algorithme et tout ça في المحتوى المغربي شويه، je sais pas، قلت زعما هو اللي غيكون السبب، لكن ما بغيتش نزرب، donc تعمقت شوية في الموضوع. اليوم الناس اللي كيخدموا في اليوتيوب كيعرفوا بانه اليوتيوب ولا كيتيح واحد الادوات اللي ما كانش كيتيحها شحال هادي، وهادشي طلقوا تقريبا بواحد 5 شهور. هاد الادوات ولاو كيسهلوا علينا بزاف نعرفوا الخلل فين كاين. وللاسف غنقولها مرة اخرى وما تاخذوهاش مني زعما بانني كنتعقد ولا هذا، mais هذه la réalité. لقيت للاسف انه المشتركين اللي عندي في القناة هما السبب في انه القناة ما كطلعش. اخطر من هذا انه القناة بسبب عدم الدعم دخلت لواحد الحاجة كيقولوا لها ال sandbox. ال sandbox بحال قلتي كانت شحال هادي عند جوجل، هي مقبره ديال les sites web. Une fois le site web ديالك كتدخلو جوجل في هاد ال sandbox، صافي عارف انه صافي مشى سالا. Donc احسن حاجة ديرها هي تاخذ le contenu ديالك وتمسح داك le site، صافي تمسحو، تمشي تبدا شي حاجة جديدة، واخا تكون درتي فيها 10 سنين صافي مشى فيها. النهار اللي شرات جوجل يوتيوب، سمحوا لي كنت نشرح لكم هادشي تكنيك ولكن غير باش نوضح لكم الامور. النهار اللي شرات جوجل يوتيوب شنو دارت؟ شدات l'algorithme ديالها ودخلته مع اليوتيوب. اليوم الاغلبية ديال اليوتيوبر هاد المعلومة راه ما عارفينهاش، الاغلبية ما عارفينهاش. اليوم اليوتيوب فيه هاد ال sandbox، والنهار اللي كيحط شي chaîne في ال sandbox صافي مشات، بلا ما تعول انك تطلعها، بلا ما تعول انه l'algorithme غادي غيوريك للناس جداد، زعما بلا ما تعول على ال contenu ديالك هو اللي غادي يهزك، حيت صافي كتكون دخلتي في واحد la liste noire. اليوم القناة ديال فوبيا دخلت لهاد la liste noire. علاش؟ لانه شنو لقيت؟ لقيت بانه اليوتيوب ملي كيقترح الفيديوهات ديالي على الجمهور ديالي، يعني المشتركين ديالي، اول حاجة اللي لقيت شنو هي؟ انه المشتركين اصلا ما كيتفرجوش في بزاف في القصص ديالي. لقيت بانه الناس البرانيين اللي كيكون ما مشترك ما شي حاجة، يعني غير دايز، لقيتهم هما اللي كيتفرجوا vraiment. نعطيكم مثال، انا كنحط مثلا قصة فيها 24 دقيقة، ملي كنمشي نشوف الناس اللي دخلوا لعندي وتفرجوا شنو كنلقى؟ كنلقى مثلا 50 مشترك ولا 100 مشترك عندي تفرج في الفيديو. شحال la moyenne باش تفرجوا؟ تقريبا 2 دقائق. كتسمعوني مزيان؟ Donc فيديو ديال 24 دقيقة المشتركين عندي مفرجين فيه 2 دقائق. ملي كنمشي الناس اللي ما مشتركين عندي ما والو، يعني كان دايز وشاف الفيديو ودخل ليه، كنلقاهم تقريبا كيتفرجوا واحد 5 حتى 7 minutes، يعني من 5 ل 7 دقائق، فرق شاسع. Donc شنو لقيت؟ لقيت بانه normalement الناس اللي انا متكل عليهم باش يطلعوا القناة ديالي، يعني لانكم كنعتبركم une famille، كنعتبر بانه هادوك مالين الدار، راكم عارفين بهذا المعنى، يعني نتوما عارفيني، نتوما عارفين المحتوى اللي كندير. لقيت بانه الناس اللي عندي تقريبا هما اللي كيضروا القناة، يعني ماشي كيزيدوا بها. والمشكل هنا خطير بزاف، انا نقول لكم علاش. لانه اليوتيوب اول ناس كيوريهم الفيديو هما المشتركين ديالك. علاش؟ حيت كيقول لك هاد الناس هادو مشتركين عند هاد السيد، انا غنوريهم هاد الفيديو، وعلى حساب كيفاش غيكون ال engagement ديالهم، التفاعل ديالهم مع هاد الفيديو، عاد غادي يقرر واش غادي يوريهم للناس، ناس جداد، يعني ناس كتار. اللي كيوقع شنو هو؟ انه اليوتيوب كيوري الفيديوهات ديالي لدوك 4000 personnes اللي كاينه عندي، تقريبا واحد، شنقول لكم، عندي واحد 200 شخص اللي عارفهم بالاسماء، ما بغيتش نذكر دابا في الاسماء باش حتى شي واحد ما يبقى فيه الحال، ننسى شي واحد. راه غيبانوا لكم في les commentaires، غيبانوا لكم في les j'aime et tout ça، وهذوك الناس ديما معايا تقريبا 200 واحد، وهما اللي ديما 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 معايا، ديما معايا. وانا كنت عارف هاد القضية هادي، غير كل مرة كنت كنكابر وكنقول كنقول لا، غير كمل غير كمل غير كمل. باش تعرفوا واحد القضية كنت قلتها لكم في الدردشة اللي كانت قبل، سمحوا لي الا طولت عليكم، سمحوا لي بزاف، ولكن كيف ما قلت لكم هذا الفيديو ماشي للناس اللي زعما ما مهتمينش بفوبيا، لا ك chaîne لا كشخص. هادو الناس اللي مهتمين بيا انا كشخص، كصانع محتوى، كيعجبهم تقريبا بغاوه يكمل، ولكن للاسف غادي يوقف. Ils sont frustrés كيف ما انا frustré، ولكن الحمد لله على كل حال. اللي بغيت نقول لكم هو انايا normalement كنخسر فلوس كثيرة في la production ديال الفيديوهات، خاصة ماشي خاصة الفيديوهات اللي كندير لهم مونتاج وكنخسر عليهم بزاف tout ça، منهم الرواية ديال الخفاء. ولكن علاش كنتقاتل عليها بزاف واخا كنتعطل فيها؟ لانها كتاخذ مني وقت كثير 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 بزاف ومجهود مضني باش كنطلع حلقة واحده. الناس كيشوفوا داك التصاور tout ça كيسحب لهم داكشي ساهل. شحال من واحد كيجي لعندي، واحد المرة قال لي تما شنو كدير كاع، هذوك راه تصاور وكدوزهم. Bon، الجهل نعمه، الجهل نعمه. هو ما عارفش ان داك التصاور شحال ديال التعب من وراهم، شحال ديال الليل كنسهر، شحال من السوايع كنضرب في النهار غير باش نخرج داك le contenu. وهذا الشيء خلاني نحترم الناس اللي كيديروا l'animation. الناس اللي كيديروا l'animation vraiment chapeau ليكم. انا ما كنديرش l'animation ومع ذلك واحل، فما بالكم نتوما اللي كديروا l'animation في Adobe tout ça، vraiment chapeau ليكم، تحية لكم من هذا المنبر هذا. اللي بغيت نقول لكم انني كنخسر فلوس من العام اللي فات. كل فيديو تقريبا قلت لكم كيتقام عليا ما بين 700 حتى 1000 درهم فيديو الواحد، هذا اللي فيه المونتاج. فنخليكم تصوروا، نخليكم تصوروا. غتقولوا لي انت مسطيل ملي كدير هادشي هذا. Et la chaîne ما عمرني ما دخلت بها même pas un درهم واحد، يعني درهم واحد ما دخلتهاش منه. ومع ذلك بالعكس استمتعت، تعلمت بزاف معاكم، ربحت الحب ديالكم، حب ديال الناس vraiment حقيقي. فرحت بزاف، شي حاجة اللي فرحتني بزاف ملي الناس كانوا كيسولوا فيا ملي كنت مريض، وانا باقي مريض même دابا وانا كندوي معاكم، وملي كنخدم على اي حاجة كنحطها لكم راه كنكون جالس خدام غير ب les calmants و les anti-inflammatoires. Même دابا راه خصني ناخذ une dose غير باش نقدر نجلس في الكرسي، ما نحسش بالحريق، ما نحسش بزاف ديال الحوايج، باش نقدر نخدم واحد ساعتين مقاده عاد نقدر نمشي نرتاح. على اي، شكرا لكم بزاف من القلب واحد بواحد. بغيت نختص الشكر ديالي للناس ديال فيسبوك. الناس ديال فيسبوك vraiment روعه داكشي اللي درتو معايا، خاصة ملي ما رجعت من المرض في شهر 5. باقي نعقل كنا تقريبا 7000 شخص، وفي اليوتيوب كانت عندي 3000. اليوم اليوتيوب عندي 4000، وفي الفيسبوك شحال عندنا؟ عندنا 40000. يعني نقزنا في غضون واحد 3 شهور تقريبا ولا 4 شهور، نقزنا من 7000 ل 40000. فشكرا لكم بزاف، شكرا على ذاك الدعم الخرافي اللي عطيتوني. واخا ما كندويش وما كنقولش هادشي في الفيديوهات وهذا، كنبغي صراحة كانت غلطه لانه هادشي هذا كان خصني نقول لكم في كل فيديو tout ça، ولكن مع المرض مع كنبغي نسالي دغيا الفيديو، كنكون متحمس انني نلوحو لكم، نشوف شنو الرد ديالكم، شنو واش عجبكم واش ما عجبكمش. فغا كنزرب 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 باش نقدر نحط لكم بعدا شي حاجة. الحمد لله كيف ما قلت لكم، المحبة ديال الناس نعمه، vraiment نعمه. فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على كل حال. القناة انا غادي نحبسها، ما بغيتش نصدمكم ونجي نقول لكم لا راه غادي نحبسها صافي من اليوم وغادي نساليو. انا ماشي من داك الناس اللي دايرين هاد الفيديوهات هادو، عرفتي الفيديوهات ديال لا انا غادي نحبس القناة ومن بعد غادي نجي نبدا نحط فيها. لا، انا ماشي من داك النوع اللي كنجي مثلا، راكم عارفين الفيديوهات ديالي كل فيديو كنحطو حتى من داك دير like راه قليل فين وليت كنقولها اصلا. يعني كنقول لكم الا عجبكم le contenu ديروا like وديروا subscribe، الا ما عجبكش صافي frérot، يعني عادي عادي جدا، كل راحة رياضية. اللي بغيت نقول لكم انا ما عمرني ما استعملت ديك la manipulation ديال مثلا ها انتم هذا الفيديو وصلوه ليا القده وقده ديال les likes راني معول عليكم، ولا دفعوا بالقناة، ولا مثلا نحط لكم مثلا واحد الحلقة ديال خفاء وغدا مثلا نقول لكم شنو مثلا السيمانة الجاية نقول لكم و الا ما وصلتش مثلا هاد الحلقة هادي لواحد النوع ديال l'interaction ما نحطش لكم الجزء اللي من موراها. ثقوا بيا الا درت هادشي هذا انا عارف بانه القناة غادي لقدام وغادي بسرعة، ولكن كيف ما قلت لكم هادشي هذا ما كانش في نيتي من الاول. جيت باش نصاوب واحد العائلة صغيرة بواحد ال projet صغير اللي سميتو، bon كنقول صغير ولكن هو راه كبير بزاف، ما بغيتش ندوي عليه، ما بغيتش نقول شنو داكشي اللي في راسي. غتشوفوه ان شاء الله من بعد غتشوفوه، ولكن ما غتشوفوش في المحتوى المغربي للاسف. للاسف كنت بغيتو يكون في المحتوى المغربي، ولكن للاسف ما غاديش يكون في المحتوى المغربي. حاجة اخرى، كاينين الناس اللي خصني نعتذر لهم. الياس، oui خاي الياس et ياسين، انا عضيت حماري. عارفكم قلتوها ليا في الاول فاش كنا يلا كنعطي الفكرة بانه غندير وغندير، قلتوا لي داكشي ما غينفعش في المحتوى المغربي. قلت لكم لا، غادي ندير في المحتوى المغربي، راه غنجيب qualité مزيانه، راه غندير، وعندكم الحق، ال qualité في المحتوى المغربي ما نافعش. اللي نافع normalement في ال marché المغربي هو la quantité، قداش ما حطيتي la quantité قداش ما la chaîne كطلع دغيا. هذه الصراحه، وهذا الشيء راه ماشي انتقاد، ولكن هذا هو le marché، زعما اللي بغى يدخل. انا كنصح دابا حتى الناس اللي باغيين يدخلوا في هذا الشيء هذا، هذه هي النصيحة اللي غنعطيك: ما تصدعش راسك ب la qualité في المحتوى المغربي. محتوى مغربي خصك تحط la quantité. راه هادشي علاش كتلقاو الدراري مساكن كاملين اشنو كيدير؟ كيحط كاميرا وكيتقابل معاها وكيبدي مثلا فهادشي مثلا ديال القصص، كيبدا يعاود مثلا القصه. علاش؟ لانه هو ما غيمشيش يخسر سوايع ديال حياته في l'animation ويصاوب بحال داكشي دابا مثلا اللي كنصاوب انا ولا كيصاوبوا ناس اخرين في المحتوى الاجنبي، يعني l'animation et tout ça. خسر عليه فلوس، خسر عليه السوايع، خسر عليه مجهود، في الاخر ملي يحطو يلقى 15 like، 30 like. واش فهمتوني؟ قاصحة بزاف. alors que الا حط كاميرا وبدا كيصور، راه تقريبا 80% ديال الفيديو راه déjà كاين، يعني ما غيزيد والو. شنو غيزيد؟ غيزيد لك واحد جوج تصاورات، جوج فيديوهات هكا، صافي ويحطو. راه ال audio واجد، الفيديو واجد، يعني ما غيتمحنش. et comme ça غادي يقدر يحط حتى هو فيديوهات كثار. ce qui fait انا le créateur اليوم marocain انا كنفهمو، الدراري كنفهمهم علاش كيديروا هكا، وعلاش حتى شي واحد ما غتلقاو داخل فهادشي ديال l'animation، حتى شي واحد ما تلقاو داخل بانه كيمونتي فيديوهات ب editing شوية شوية avancé، ما نقولوش top ولكن شوية avancé. داكشي علاش ما هادشي هذا ماشي انتقاد، ولكن هذه هي الحقيقه. donc الا كنتي باغي تدخل، دخل ب la quantité، خلي عليك la qualité، خليها حتى من بعد، حتى ان شاء الله توصل مثلا توصل لواحد je sais pas، توصل لواحد 100,000، 200,000، اللي راها واخا كتبان لكم صعيبة راها سهله. واخا غتجيكم ضحك واحد كيهضر معكم دير واحد قناة فيها 4000، ولكن كندوي معكم صراحه، راها ماشي صعيبة الا خدمتي ب la quantité كيف ما قلت لك، وخدمتي شوية بالعقل. انا كيما قلت لكم، le concept اللي كنت داير c'est بغيت نصاوب une famille. Bien sûr ما صدقاتش هنايا، كاينين شي حلول، ولكن ديك الحلول غادي ياخذ واحد الوقت طويل. ما عرفتش الصراحة واش انا عندي الخاطر باش ندخل مازال ونعتق la chaîne، parce que la chaîne في المحتوى المغربي je ne sais pas، حيت غنقدر نعتقها ما نكذبش عليكم، وغتاخذ مني واحد 8 شهور هكاك حتى العام، وغطلع طلعه صاروخيه ان شاء الله. ولكن ندخل عاوتاني في نفس هذا السباق هذا ديال انني خصني نبقى manipuler فيكم، نبدا نقول لكم تشجعوا، ديروا les likes، وصلوا ل 10,000 like هذا الفيديو. داكشي ما باغيش نديرو انايا. كنا كنديروه في شحال هادي وكنديروه في محتويات اخرين فرنسية وانجليزيه tout ça. واقيلا حيت محتوى مغربي ما بغيتش، ما عرفت، حيت كنحس بكم vraiment، كنحس بحال جالس مع عشراني، بحال جالس مع صحابي. ما عمرني ما تعاملت مع هذه القناة من داك المنظور ديال les vues وديال الفلوس. كون فكرت فحال هكا كون حبست. ما نكذبش عليكم، ملي درت 30 تقريبا 30 فيديو كنت غادي نحبس، كان خصني نحبس هذيك الساعه، حيت هذيك الساعة غتبان لي déjà ال plan، mais قلت لا، غنكملوا ان شاء الله. على اي طولت عليكم، سمحوا لي بزاف. شكرا لكم بزاف، شكرا للناس ديال اليوتيوب اللي متبعيني ومخلصين ليا، راكم في القلب vraiment. اسف بزاف على هذا الشيء المفاجئ، اللي القرار المفاجئ، هو ماشي قرار مفاجئ. هو من بعد analyse vraiment جلست مع راسي ولقيت راسي بانني كنضيع في الوقت، يعني راه العمر كيدوز. تصوروا ان هاد القناة غير البارح تكريات، اليوم دوزنا عامين، وفي عامين تصوروا بهذيك la qualité اللي انا جايبها وبهذاك الحرص ديالي في الانتقاء ديال القصص في الصوت. راه اليوم غتكونوا كتسمعوا الغوات وداك الشيء، علاش؟ لانني كنسجل دابا، راه دابا غادي نحطها ان شاء الله هذا الفيديو هذا دابا واحد الساعة هكاك. الايامات العادية راني كنسجل في الليل، راه كان كنسجل مع ديك 2 حتى 3، وكنبقى فايق حتى داك 5 حتى الفجر، ومن مورا الفجر عاوتاني صافي الواحد كيمشي للخدمة ديالو وهذا. يعني نخليكم تصوروا. اما خفاء راه عندي واحد دابا كنتعطل كاع اكثر، لانه ما كنقدرش نجلس بزاف على حساب الحريق وبزاف ديال الحوايج، يعني واحد ساعتين maximum باش نقدر نخدم عليها. شحال هادي كنخدم على واحد 4 السوايع يوميا. على اي شكرا لكم بزاف الناس ديال الفيسبوك، I love you guys كاملين، حتى الناس ديال اليوتيوب، يعني ماشي سميتو، ولكن vraiment الناس ديال الفيسبوك تقاتلوا بواحد القتالية ما صراحة ما عمرني ما شفتها. le fait ديال انكم تنقزوا هذوك les chiffres هكاك زعما من 7000 حتى 40000 في وقت وجيز، زعما شكرا لكم بزاف، شكرا لتعليقاتكم، شكرا les likes ديالكم. حاجة وحده اللي بغيتكم تعرفوها c'est que ان شاء الله القناة ما غتحبس حتى لهنا تقريبا شهر 2. في شهر 2 غتحبس officiellement. Ça veut dire في هاد la période هادي كاين شي لعيبات في la production، حطيتهم انا في la production يتصاوبوا. غنكون concentré على خفاء، donc الناس ديال الرواية ما تخافوش، خفاء غنكملها لكم عاد غادي نمشي ان شاء الله. بالنسبة للناس، كاينين الناس اللي عطاوني القصص ديالهم باقي ما صاوبتهمش اليوم، باقي ما ساليتش vraiment نصاوبهم اليوم، حتى هادوك غادي نصاوبهم وغنحطهم عاد غادي نمشي. يعني كاع الناس اللي عطيتهم وعد بشي حاجة غنوفي بالوعود ديالي كاملة، عاد غادي نمشي ان شاء الله. وغالبا هادشي هذا غياخذ مني حتى شهر 1 ولا شهر 2 غتكون الرواية ديال الخفاء سالات، وغنكون اديت الواجب ديالي وداك الشيء اللي وعدت به الناس، وعدتكم به نتوما، وانا دابا كنوعدكم به، وان شاء الله غادي نتقاتل على هادشي حتى غادي نصاوبو. الاسم ديال فوبيا، وهذا ال projet ديال فوبيا راه ما غاديش يموت، ولكن ان شاء الله غادي خذوه فحال الفينيكس. اليوم القناة غترجع ان شاء الله رماد، باش تعاود طير ان شاء الله من بعد، وطير ان شاء الله بقوة. ف اسف الى صدمتكم، اسف الى خيبت الظن ديالكم، ولكن انا مجبر كيف ما قلت لكم، ما يمكنش نكمل في هاد les conditions، هذا صعيب عليا بزاف، صعيب لا من ال côté financier لا ال côté اش كيتسمى ال côté النفسي اكثر. ملي كنشوف الاعمال ديالي انا اصلا انا فهمتي vraiment ملي كنصاوب شي حاجة كنصاوبها من قلبي، وكنضل نتسنى داك la réaction ديالكم. يعني كنقرا داكشي علاش كتشوفوني كنقرا les commentaires كاملين، كنتسنى vraiment، كنتسنى الانتقادات وشنو اللي عجبكم شنو اللي ما عجبكمش. يعني هادشي هذا عندي افضل ليا من داك les vues كاملين ومن داكشي كامل. يعني هادشي اللي كنتسنى، هذه الدوبامين ديالي انا. بعدا الدوبامين ديالي هي ملي كان داك l'interaction ديالكم مع le contenu، خاصة ملي كيدخل شي واحد في ال détail ديال القصة، ديال شنو طرا في القصة، ديال كذا ديال كذا، واخا قلال بزاف، ولكن راكم مشكورين، راكم في القلب. ان شاء الله في شهر 2 غادي نعاود ندير واحد الفيديو، وممكن نعطيكم القناة الجديدة اللي غادي يكون مخدوم عليها هذيك الساعة. القناة الجديدة ما غاداش تكون غالبا، ما غاداش تكون بالمغربية. علاش؟ لانه العام اللي فات اصلا جاوني عروض، وجاوني روايات، يعني جاوني كتاب ديال الروايات. جاني واحد الاستاذ مصري، جاني واحد الاستاذ من سوريا، وكانت واحد البنية من المغرب، ولكن اضطريت نرفضهم لانه كنت خدام على هذا الشيء هذا، وخدام على خفاء، خدام على القناة، فرفضتهم في هذيك الوقيته. جاوني شراكات تا همايا، رفضتهم حتى هما في هذيك الوقيته، حيت ما عنديش الوقت صراحة، ما عنديش الوقت، وانا كنت بغيت نطلع هذه القناة هذه، بغيت نطلعها بالمغربيه بالدارجة. للاسف ما غاديش نقدروا، ماشي مشكل. الخير كيف ما قلت لكم، الخير فيما اختاره الله، وممكن من بعد زعما je ne sais pas 2027 الا بقينا في الحياة، هادشي الا بقيت في الحياة، ممكن الا دازت الامور مزيان نجيب شي équipe اللي تخدم غير على المحتوى المغربي هنايا ونرجعوا هذه القناة ديال فوبيا، ممكن، ولكن الله اعلم. غالبا المحتوى اللي غادي يكون باللغة العربية من بعد. بغيت ننوه صراحة لواحد جوج ديال les créateurs اللي لقيتهم انايا في ال contenu المغربي، حيت درت وشفت وتشوفت، راه عامين دوزت، donc c'est normal. صراحة اللي تاروا انتباهي، انا ما كنديهاش في الارقام وما كنديهاش في هذا عنده مليون، 2 المليون ولا كذا، كنشوف في les personnes والاعمال ديالو. هاد القضية normalement ما خصنيش نديرها لان غتجبد لي البلا، ولكن انا انسان هكا، كنت صريح معكم من الاول وغادي نبقى صريح معكم حتى دابا، واخا بزاف كيجيو كيقول لي داكشي راه غير نفاق وكذا. ايه، راه كلشي كيخدم اخاي على الفلوس. اي واحد كيكون كيدير واحد الخدمة راه كيبغي يتخلص عليها. انت ملي كتنوض في الصباح ان شاء الله كتمشي لخدمتك، راك ما كتمشيش غير على حيت انك كتموت على الخدمه، راه bien sûr كيكون كيخصك واحد الحافز اخر، وخاصة المادة كتخليك كيكون عندك avantage، كتقدر صاحبي تجيب matériel جديد، تجيب ناس جداد. واخا هادشي راه ما كاينش في ال contenu المغربي. ال contenu المغربي راه ما كاينش شي واحد اللي غادي يدير معاك هادشي هذا، حيت صافي ملي كتخدم واحد الحاجة صافي راها خدامه، يعني ما غتلقاش les créateurs كيفكروا بانهم يزيدوا القدام بداك le contenu ولا هذا. هاد الفكرة ما كايناش، كاينه برا خاي. الا خدمتي برا غتلقى كل فيديو خاصك، كل فيديو، الفيديو اللي من موراه خاصك تكون زدتي شي حاجه، يعني فهمتي. المهم، على اي حال، اللي بغيت نقول لكم، كاين واحد جوج ديال الناس، حيت سولوني هذا السؤال بزاف ديال les créateurs، كيقولوا لي، ماشي créateurs، ديال les followers، كيقولوا لي واش كاينين الناس زعما نقدروا نمشيو نتفرجوا فيهم اللي في المستوى ديال هادشي اللي كندير انايا. انا كنجاوبهم ديما بنفس الجواب ديال ما عرفتش انا au niveau ديال المستوى. donc هما واخديني انا كزعما كيقول لك المستوى ديالك، mais جوج ديال الناس عجبوني بزاف، عجبوني les concepts ديالهم. كاين واحد السيد، وغنخليهم ان شاء الله نخليهم في ال description. لقيت واحد السيد سميتو ايام ياس، غتكون عنده واقيلا شي 200، الا بقيت عاقل، واحد واش 200 K ولا 300 K. هاد الساط هذا صراحة عجبني le concept اللي غادي بيه، عجبتني la façon اللي كيقدم بها المحتوى، والفكرة كاملة عجبتني ديال القناة ديالو عجبتني. donc نشجعكم ان شاء الله تمشيو تفرجوا فيه، غنخلي لكم من تحت، ايام ياس، عقلوا عليه. وكاين واحد الدري اللي ما معروفش، هو ما كيديرش المحتوى باللهجة المغربيه، كيدير باللغة العربيه، ولكن j'ai beaucoup aimé الساط، عجبني بزاف. ما نعرفش واش غتكونوا كتعرفوه، ولكن سميتو كلام. الاسم ديال la chaîne سميتها كلام. كنظن بان هذا كلام في المحتوى المغربي، الا بغينا ندويو على ال qualité وعلى ال concept وعلى بزاف ديال الحوايج، كنظن بانه oui احسن créateur de contenu في ال domaine ديال القصص، je crois. donc bon، الا ما كنتش انايا، هانتوما عرفتوا فين تمشيو. عندكم ايام ياس اللي تحية ليه من هنايا، واخا ما كنعرفوش، راه pour vous dire هادشي راه ماشي اشهار، هاد الناس هادو ما كنعرفهمش، ولكن في ال contenu المغربي كيجيوني هاد الجوج هما احسن وحدين ممكن تمشيو ليهم، bien sûr في قصص الرعب والقصص بحال هادشي ديال backrooms وكذا، والروايات كذلك، لانه كلام مختص في الروايات. ولكن vraiment ال concept ديالو واعر، il est artistique vraiment، ça se voit، ولا créé sa petite bulle. كيف ما دار ايامياس، هو خدا داك le contenu شوية اجنبي بحال backrooms، بحال je sais pas داكشي ديال skinwalkers et tout ça. عجبني حتى هوايا، عجبني بانه في واحد الوقيته بغى يدير هادشي ديال l'animation كيف ما انا كندير دابا وباغي ندير في المستقبل. ما عرفتش علاش وقف le truc ديالو، peut-être عنده صعوبات حتى هو، حيت هو بالي حتى هو ما كيحطش حتى هو بزاف، غالبا كيغبر. mais vraiment هاد les deux ils sont top، donc s'il vous plaît سيروا شوفوهم من عندي انايا. هادشي اللي كاين. كنتمنى نكون ما طولتش. لا لا، طولت عليكم. Donc نختموها كيف ما العاده. كان معكم فوبيا، سلام.